مساكم الله بالخير جميعا. هذه المواصفات اول مرة اصورها. هذا قلنا حمام متنقل off road مع خزانات ماي 250 لتر، 250 لتر، الاجمالي حق خزانات الماي 500 لتر، مع خزان black tank او صرف صحي 220 لتر، مع ماكينة كهرباء وطاقة شمسيه، بطارية ليثيوم، وسخان حق الماي يشتغل على الطاقة الشمسيه. ال cabin بالكامل يشتغل على الطاقة الشمسية وعلى ال generator. رنقات الالومنيوم ال GT مع تواير ال off road، spare العلاق، الباب الومنيوم، العرض 1.10 متر في طول 2 متر، بديل الرخام من الداخل بالكامل. شوف شلون مكان حق ال shower وشطاف WC واضاءة داخلية حق الماي من الداخل. شوف شلون 5 star. طبعا هذا اكبر حجم فصلوه عندهم في شركة دوحة ستيل من هذه التصاميم. الدرج طبعا عليه مكان اللي هو ال safety حق الاستخدام، مخرج حق الغاز ومخرج حق الماي، برشرات من كل صوب يمين ويسار. هذه طاولة خدمات، وهذا خزان الماي 250 لتر من اليمين و250 لتر من اليسار، السنارة مع القواعد موجودة. وهذا system الكهرباء بالكامل مفصول. عندك اللي هو سخان الماي وانفرتر 3000 واط ومحول الطاقة الشمسية و box التحكم في الكهرباء مع جيجات خزانات الماي، بطارية ليثيوم تقدر تشغل على ال cabin كامل والسخان من البطارية او الطاقة الشمسيه. وعندك نظام التحكم اللي هو هذا نظام التحكم، اما تبي على ماكينة الكهرباء generator او على البطارية حسب استخدامك وحسب charge البطارية. سلندر الغاز مخرج خاص مع طاولة الخدمات اللي هي على اليمين وعلى اليسار، في حاله اللي هو حبيت تستخدم طاولة على جولة على هالامور. طاولة طبعا حجمها مناسب، شوف شلون، في نفس الوقت heavy duty. لوحة الطاقة الشمسية فوق مع القواعد والتثبيت. هاي مخرج حق الماي pressure مع الغاز. إضاءة طبعا داير ما يدور جانبية وداخلية، وعندك اللي هو الإضاءة اللي فوق تسفر لك على الدرج. شوفوا من داخل شلون. جينا عند الشيء المهم اللي هو السعر. هذا كله 28 ألف ريال بدون الماكينة. هذا للعرض مو للبيع. هذا من شركة دوحة ستيل، اللي هو حمام off road حق السفر، حق الاماكن البرية، الاماكن الوعرة، تقدر تستخدمه حق هالاماكن وهالاشياء هذه والشغلات اللي مثل جي. الله يبارك حق راعيه ويعطيه خيره ويكفيه شره ان شاء الله.